السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. تشير بعض التقديرات إلى أن ما بين 1,000,000 شخص يتعرضون للعض من الثعابين السامة في جميع أنحاء العالم كل عام، وينتهي الأمر بموت خمسهم تقريبا، ويعتبر هذا الرقم بالتأكيد أقل بكثير من معظم تاريخنا، حيث كانت الثعابين دائما خطرا على جنسنا البشري. وعلى الرغم من الطب الحديث ومضادات السموم، لا تزال لدغة بعض أنواع الثعابين قاتلة بشكل كبير، ويعيش عدد غير قليل منهم في المستوطنات البشرية المكتظة بالسكان أو بالقرب منها أيضا، مما يجعلها أكثر فتكا من حيث عدد الضحايا. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أخطر أنواع الثعابين في العالم. الكريتا الهندي. الكريتا الهندي ليس ثعبانا كبيرا أو مخيفا بشكل خاص، ولكن عندما تنظر إلى الأرقام فإنه من السهل أن يكون واحدا من أكثر الأفاعي فتكا في العالم، فهي واحدة من الأربعة الكبار من الثعابين السامة الموجودة في الهند، وهي مسؤولة عن نسبة كبيرة من حوالي 50,000 حالة وفاة ناجمة عن لدغة الثعابين في البلاد كل عام. يعتبر سم الكريتا الهندي فريدا أيضا، من حيث أنه يسبب القليل من الانزعاج أو عدم الراحة حول منطقة اللدغة، وغالبا ما يكون من المستحيل معرفة أنك تعرضت للعض حتى فوات الأوان. السم هو أيضا مزيج قوي من السموم القوية المختلفة، أحدها عبارة عن سم عصبي قوي يمكن أن يشل الجسم بالكامل في غضون ساعات، ومما يزيد المشكلة سوءا قربها من المستوطنات البشرية المكتظة بالسكان، حيث يقع موطن الكريتا الهندي في بعض أكثر المناطق اكتظاظا بالسكان في العالم، ونتيجة لذلك فإنها تقتل إناثا أكثر من أي نوع آخر من الثعابين الموجودة في المنطقة. بومسلانج. من حيث فعالية سمها فإن بومسلانج هي أكثر الثعابين السامة الموجودة في أفريقيا. السم نفسه هو نوع من السموم الدموية يهاجم آلية تخثر الدم في الجسم، ويمكن أن يسبب نوعا رهيبا من الموت بسبب النزيف الداخلي والخارجي غير المنضبط، ويتطلب قتل الإنسان قدرا ضئيلا أيضا، مما يجعله أخطر سم للأفاعي في أفريقيا. ولحسن الحظ فإن بومسلانج ليست مسؤولة عن الكثير من الوفيات لأسباب متنوعة. أولا، يبقى على الأشجار، مما يقلل من فرص التعرض للدوس عليه، والأهم من ذلك أن سمها يمكن أن يستغرق وقتا طويلا ليؤثر على الجسم، وعادة ما يكون لدى الضحايا متسع من الوقت للوصول إلى مضاد السم قبل أن يصبح قاتلا. ولا يعرف عن الثعبان أنه عدواني بشكل خاص، وقد يتسبب بلدغة إلى 3 لدغات فقط سنويا في جميع أنحاء أفريقيا. أفعى الموت. تم العثور على أفعى الموت في جميع أنحاء استراليا وبابوا غينيا الجديدة، وكانت تمثل تهديدا مستمرا للأشخاص الذين يعيشون بالقرب منها لفترة طويلة. وفقا لبعض التقديرات، قبل تطوير مضادات السموم في عام 1958 أدت لدغات أفعى الموت إلى الوفاة في ما يقرب من 60% من الحالات. وتعتبر أفعى الموت هي مفترسات كمائن، على عكس معظم الأنواع الأخرى الموجودة في المنطقة. تقوم بحقن كمية كبيرة من السم في لدغة واحدة، والتي يمكن أن تسبب الشلل والموت في غضون ساعات. إنها أيضا من أسرع الثعابين لفتا للأنظار، وفي حين أنها ليست عدوانية بما يكفي، إلا أنها يمكن أن تظل عدوانية جدا عند مواجهتك. وبصرف النظر عن الخطر الواضح الذي يشكلونه على البشر، فإن أفعى الموت تشكل أيضا خطرا بشكل خاص على الكلاب. ففي بعض المناطق عالية الخطورة يبحث أصحاب الكلاب بشكل جيد عن أفعى الموت في الأدغال عندما يكونون في الخارج في نزهة على الأقدام. ثعبان البحر.
ربما يكون أكثر أنواع ثعابين البحر السامة التي نعرفها يوجد في منطقة كبيرة تمتد من المحيط الهندي وصولا إلى أستراليا وجزر سليمان، وبمجرد العض يعمل السم بسرعة أيضا، فإذا تركت اللدغة دون علاج فقد تقتل شخصا بالغا يتمتع بصحة جيدة في أقل من 30 دقيقة. ولحسن الحظ إنه ليس نوعا عدوانيا للغاية، ومن النادر أن يعض شخصا ما لم يتم استفزازه. وعندما تلدغ أيضا فإنها عادة تحقن جرعة صغيرة من السم التي لا تكفي لقتل شخص ما. نمر الأفعى. يعتبر ثعبان النمر من أخطر الثعابين الموجودة في استراليا، يحتوي سمها على كل شيء من السموم العصبية والسموم العضلية ومحفزات التخثر، مما قد يؤدي إلى وفاة مروعة. وستجد العديد من أنواع ثعابين النمر منتشرة في جميع أنحاء البلاد، ويعتبرها معظم الخبراء جميعها نوعا واحدا مع مجموعة متنوعة من التكيفات المختلفة. وفي حين أن معظم الناس لم يواجهوا واحدا من هؤلاء في البرية، إلا أنهم ما زالوا مسؤولين عن عدد كبير من اللدغات في استراليا، وإذا تركت دون علاج فإن معدل وفيات لدغة ثعبان النمر قد يصل إلى 40 أو 50%. بلاك مامبا. إذا أخذنا سمها فقط في الحسبان فإن المامبا السوداء لا تصادف كنوع قاتل بشكل خاص، ومع ذلك فإنه يعوض عن كل عيوبه بطبيعته العدوانية وسرعته المذهلة، فهو أسرع ثعبان سام في العالم. يمكن أن تتحرك المامبا السوداء بسرعات تزيد عن 12 ميلا في الساعة، وهذا لا يكفي ليكون مشكلة لبعض الناس، ولكن لا يزال سريعا بما يكفي لتضطر إلى الركض لتجاوزها. علاوة على ذلك فإن سمها لا يمكن الاستهزاء به أيضا، فقبل أن يتم تطوير مضاد السم من أجل لدغته تبين أن المواجهة مع المامبا السوداء دائما ما تكون قاتلة، وقد لا يزال هذا هو الحال في أجزاء كثيرة من أفريقيا، حيث لا يزال من الصعب شراء مضادات السموم في العديد من المناطق الريفية. وبسبب مزيج من كل هذه العوامل لا تزال الإصابات من لدغات المامبا السوداء مرتفعة ومتكررة في جميع أنحاء القارة. الكوبرا الملك. الكوبرا الملك ليس مجرد واحد من أكثر الثعابين فتكا في العالم، بل ربما يكون أيضا الأكثر ترويعا. إنها بسهولة الأطول بين جميع أنواع الثعابين السامة المعروفة في العالم، حيث يمكن أن يصل طول الكوبرا الملكية الكاملة النمو إلى 18 قدما، ويمكن أيضا أن ترفع حوالي ثلث جسمها إلى نوع من الوقوف، الأمر الذي يصبح أكثر رعبا. تم العثور على الكوبرا الملك في المناطق المكتظة بالسكان في جنوب شرق آسيا، ومن الشائع أن يصادف الناس في بيئاتها الطبيعية. تعيش في مجموعة متنوعة من التضاريس أيضا، من الغابات الاستوائية المطيرة في الفلبين إلى المناطق الأكثر برودة في جبال الهيمالايا السفلي. وفي حين أن سمها ليس من بين أكثر الثعابين فتكا، إلا أنها من الممكن أن تبعث كمية مدهشة منه في لدغة واحدة تكفي لقتل حوالي 20 شخصا، وهذا يجعلها واحدة من أخطر الثعابين في العالم. الثعبان البني الشرقي. تمتلك استراليا نصيبها العادل من الثعابين السامة، وأكثرها فتكا هو الثعبان البني الشرقي، فهو مسؤول عن حوالي 60% من جميع لدغات الثعابين في البلاد. يعتبر الثعبان البني الشرقي ثاني أكثر الثعابين سامة في العالم، وسمها عبارة عن مزيج من أنواع عديدة من السموم أيضا، بما في ذلك السموم العصبية التي يمكن أن تشل الأعضاء الحيوية وتخنق الضحية حتى الموت في غضون ساعات قليلة. وما يجعلها أكثر فتكا هو امتدادها الجغرافي الشاسع، وباستثناء الغابات المطيرة تكيف الثعبان البني الشرقي جيدا مع كل أنواع التضاريس تقريبا في جميع أنحاء استراليا وأجزاء من بابوا غينيا الجديدة، والتي تشمل مناطق حضرية مأهولة بالسكان. التيبان الداخلي.
بينما سيكون هناك دائما نقاش حول أخطر الثعابين في العالم، لابد أن نذكر التيبان الداخلي. وعندما يتعلق الأمر بفعالية السم فبالطبع الفائز الواضح التيبان الداخلي. إنه أمر مميت للغاية، لدرجة أن ضحية واحدة باستراليا صنعت الأخبار بعد أن نجت من لدغتها، فإن قطرة واحدة من سمها تكفي لقتل حوالي 100 شخص، مما يجعلها على رأس أي قائمة من أكثر الثعابين فتكا في العالم. وعلى عكس الكثير من الحيوانات الأسترالية الخطرة الأخرى، فإن تيبان الداخلية لم تتسبب أبدا في وفاة، لأنها تحب أن تقضي جزءا كبيرا من اليوم تحت الأرض ونادرا ما تلدغ. أفعى الحراشف المنشارية. بينما تنتج بعض الثعابين سما يعمل بسرعة ويقتل بطرق مرعبة، إلا أنها تعيش في بلدان نائية قليلة السكان ولا تسبب الكثير من الإصابات. وبينما تكون بعض الثعابين الأخرى أقل سمية، لكنهم قادرون على الحصول على عدد قتلى أعلى بكثير بسبب كونهم عدوانيين أو يعيشون على مقربة من الناس. أفعى الحراشف المنشارية هي واحدة من هذه الثعابين، توجد في بلدان عبر آسيا والشرق الأوسط وأفريقيا، وهي أخطر ثعبان في العالم من حيث عدد القتلى. تعيش في بعض البلدان الأكثر كثافة سكانية في العالم، وتقتل عددا من الناس أكثر من أي نوع آخر من الثعابين التي نعرفها. يمكن التعرف عليها من خلال صغر حجمها ووقفتها العدوانية وأصوات التحذير العالية والخشنة. قد يكون من الصعب العثور على سمومها أيضا، لأنها تعيش في منطقة منتشرة على نطاق واسع. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.